السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة. مرحبا بكم في قناة عالم ليلى. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الملوخية باللحم الغلمي اللي كتجي غزاله بسيطة سهلة، ما كتجي ما غاديش نحتاج هذا، كتحتاج تجربه. ان شاء الله ندوزو ان شاء الله التحضير. بركة الله ندير هاد اللحيمه ان شاء الله، غادي نصبها. درت بصيله مشلضه وواحد 3 دراسات ديال الثومه محكوكين، شوية ديال الملحة، سكينجبير، خرقوم، الابزار. ديما الابزار كندير قليل لان باش ما يكحليش المرقه. غادي ندير الزيت. بسم الله. صافي غادي نشعل عليها تشحر واحد شوية ونمرقها ونسد اللحمة طيب. غادي بعد ان شاء الله ندير الخضرة، ندير الملوخية الكسكاس باش ما توليش في المرقه. دابا غادي نشللها، غادي نغسلها بماء ونديرها على اللحيمه. اللحيمه من بعد ما طابت غادي ندير هاد الكسكاس فوق منها مباشرة، غادي نشعلها ونخليها، غادي نزيد عليها واحد القسمين ديال المكانة. صافي نجبد ان شاء الله نلقى الملوخية طايبه ومريقه ملبيه. ها هو الملوخية من بعد ما طابت ولات الزبدة، وباش ما تلقاش دوك هذا في المرقه. دابا غادي نهز الكسكاس، المرقه ملبيه ناضيه في اللحيمه. ها هي المرقه ملبيه، غادي نخليها حتى لاخر لحظة باش نبغي ننزل. غادي ننزل اللحيمه وننزل فوق منها الملوخية، عاد غادي ندير المرقه فوق الملوخية. كتجي شهوة منها، كتجي فنه وتستحق التجربة بالصحة والراحة. هي كندير الملوخية من الفوق، كتجي غزاله وما كتوليش في المرقه، كتبقى لي في الكسكاس مفروزه. غادي ندير عليها المرقه. تستحق التجربة. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في قناة عالم ليلى. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الملوخية باللحم الغلمي اللي كتجي ساهله وبسيطة وكتجي غزاله. ندوزو للتقديم ان شاء الله.